إياك إنك تثق في بني آدم 100%. ما في أحد نثق فيه 100%. طب ما نثق؟ لا نثق، بس ما في حد نثق فيه 100%. ما في حد أعطيه ثقة عمياء، ما حد أسلمه الخيط والمخيط، ما حد أقول مستحيل يعمل كده، مستحيل يسوي كده، مستحيل يكون قصده كده. أنا مو أهز الثقة وأخليها صفر ويصير ما عندي ثقة في البشر، بس كمان ما أعطي 100% لأي أحد. فإيش طريقة الكلام مع نفسي تكون؟ إنه أنا ما أثق إلا بالله، الثقة العمياء والثقة المطلقة لله. أما الناس فالناس متغيرة ما بين غمضة عين وانتباهتها، يبدل الله من حال إلى حال. سلام حبيباتي، مرحبا بكم في قناة زينة أم البنات. إذا راكم من الناس اللي تحبوا تكون دايما داركم واجد فيها حلويات قهوة العصر حاضرين بلا ما تتعبوا كل نهار، الفيديو هذا معمول لكم. اليوم راح نوجد معكم زوج أنواع من الكاتوهات، وراح نعطيكم بزاف أفكار تقدروا ديروهم في آن واحد وفي دقيقة واحدة. تقدري تخدمي في كوزينتك وترتاحي أيام كاملة والحلويات واجدين في بيتك وانتي متهنية. قبل ما نبداو ما تنسينيش حبيبة قلبي، على بالي كاين مشتركات يحبوني غير يدخلوا للقناة يديروا لي هذاك القليب، يحطوه لي، حطي لي like تاعك من قلبك وكتبي لي في ال commentaire واش اكثر حاجة تحبيها في التحضيرات المسبقة هكذا اللي يهنيوك من الوقاف بزاف في الكوزينة. اذا كنتي من الناس اللي يهتموا انهم يخدموا شغلهم بذكاء خلي لي في les commentaires، دعمكم هو اللي يعطيني الطاقة باش نكمل ونجيب لكم افكار ذكية وسهلة كل مرة حبيبات قلبي. واللي كتزوريني اول مرة اذا عجبوك اكيد الافكار خلي لي j'aime وخلي لي اشتراك، وفعلوا اهم شيء انكم تفعلوا زر الجرس باش يلحقوكم كل فيديوهات نحطهم جديدة وحصريه ان شاء الله باذن الله، افكار تفيدكم حبيبات قلبي. هكذا روحوا شوفوا خوتكم كيفاش راني حندير، كيما نقولوا نضرب عصفورين بحجر. مادامني شعلت ال cuisinière راح ندير موسكوتشو وندير بسبوسه، parce que انا كي ندير غير حاجة وحده بي فيه ما تشدليش يومين ونوض ليها. eh ben انا كي وقفت نوقف وقفه وحده هكذا حبيبات قلبي، لازم نخدموا شغلنا بالحيله حبيباتي. شوفوا درت منا هذه تاع موسكوتشو، هذه تاع بسبوسه، درت حبه بيض، وهنا درت زوج حبات بيض، كاس سكر كاس سكر، كاس زيت كاس زيت واني حندير لهم الحليب كاس كاس حليب، ونضربهم بال bras mixeur تاعي، le bras هكا بيفي، ما ندير لا fouet لا والو، ما نديرش ال batteur، نحب بيفي نضربهم هكا قيس ما يذوب لهم غير شوية السكر. هي الموسكوتشو لو كان نديروها بال batteur تجي خير وخير، parce que تطلع تولي comme une mousse، تجي بزاف هايلة كي في la texture تاعها. ودوك نشوف ما على باليش، دوك كي نخدمهم نزيد نقول لكم. هنايا في البسبوسه راح نديرها تاع الكاكاو، تجي تاع شوكولا، ما تامنوش لسانكم باللي هذه بسبوسه. ندير لها كي نكمل كامل، كمل هذه ال quantité ندير لها، شوفوا قلت لكم درت زوج حبات بيض، كاس سكر كاس زيت وكاس حليب، نطلعهم مليح مليح غير ب le bras، هذه ماشي شرط ال batteur، وندير لهم كاس ونص تاع سميد رطب، وندير زوج مغارف تاع كاكاو، ونخليها نغطيها ونخليها تقعد واحد ربع ساعة ولا 10 دقائق، ونعاود نولي ليها نجي نصيب السميد تاعها نشف، نزيد نحلها بنص كاس تقريبا حتى الكاس غير ربع تاع حليب يكون دافي، نبقى نحل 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 فيها تولي كيما الموسكوتشو خفيفة، parce que على بالكم خياتي ال texture تاع البسبوسه لازم تكون خفيفة باش تجيكم نتوما ثاني خفيفة. وراه عندي ال sirop déjà، انا علي نخدم البسبوسه بزاف، راه عندي ال sirop راهو بارد، كي تخرج نخرجها من الفوق سخونة اكيد راح نشربها بال sirop. دوك تشوفوا حبيباتي دقيقة نضربهم بيفي بال bras ونولي لكم. بديت بالخليط تاع المسكوتشو لانه vanille، والبسبوسه راح ندير لها شوكولا، على ذاك بديت بالخليط الاول اللي هو المسكوتشو. نزيد له كاس حليب ونزيد له كاس ونص فارينه، وزدت له كيس ونصف تاع la levure chimique، هذيك هنا راني زدت له الحليب. المهم حبيبات قلبي كنتوا معايا، راح نمد لكم نصائح بزاف هايلين كيفاش تقدروا تخدموا زوج انواع تاع les gâteaux في وقفه واحدة ولا ساعة واحدة، وانتي ريحتي من قهوة العصر لايام، بالقليلة 4 ايام 5 ايام، مش حتزيدي تعاودي تنوضي ديري les gâteaux، بالاخص لو كانت ديري quantité كبيرة. راح تريحي حتى اسبوع او اكثر. المهم حبيبات قلبي، شوفوا القوة ماشي انك تتعبي بزاف، انك معناتها راكي قوية، قوية في القوة انك تكوني منظمة، القوة في التنظيم، انه المراة لما تكون ذكية في شغلها ومنظمة في وقتها وفي شغلها، هذه هي نعتبروها هنا، هذا هو القوة. اذا حبيباتي نقول لكم على النصائح وان شاء الله يفيدوكم. اختاري اساس واحد تخدمي به الحلويات تاعك، لا حتوقفي عليهم على ساعة واحدة. اختاري يا اما يكونوا من نفس العجينة، يا اما ومع التالي تفرقيهم. sinon الا راك حديري زوج عجينات، ديري bol منا و bol منا، حطي البيض منا وبيض منا. المهم المقادير كيما ديري حطي كامل المقادير تاعك à la fois، باش كي تولي تخدمي كيما نقولوا تخدميهم في زوج على جهة، تخدمي من ومن، درتي l'extrait vanille من، ديري l'extrait vanille من، احتجتي الحليب من، وجديه من، وزيدي وجديه من، احتجتي السكر، احتجتي واللي تحتاجيها. الحاجة الثانية انه اني نخدم على وقفه واحدة، نخلي الفرن تاعي يخدم مرة واحدة، زوج كيما نقولوا les plats يدخلوا مع بعض، sinon وحده مور اختها وهي حرارة واحدة، تربحي الوقت وتربحي كذلك الكهرباء، ما تبقايش كل وقت تسخني في ال four تاعك، surtout كيما نقولوا تسخنيه à la fois مرة واحدة. حلويات اللي يكونوا نخيروا اساس اخر، انه نديروا حلويات بلا تزيين، ما تكونش معقدة، parce que هذوك المعقدين على بالي بلي راح يشدوا لنا اليد. غير نوع واحد كي يكون فيه تزيين بزاف راح ياخذ لنا الوقت. نختاروا مثلا موسكوتشو معاها طرونيه، موسكوتشو معاها مثلا كروكي، نختار موسكوتشو معاه عجينه تكون تاع صابلي جافة، غير هكا كويرات ونثقبوهم في الوسط، كي يخرجوا نديروا لهم غير شوية معجون. sinon نخيروا غير الحاجة اللي تكون ساهله باش نخدموا منها quantité كبيرة وما تاخذناش الوقت بزاف. نختاروا كذلك الوصفات اللي ننجحوا فيهم من اول مرة، معناتها نكونوا مجربينهم، ماشي هذاك النهار راح نتعلم انا نروح ندير زوج les gâteaux، لا لا لا، كنت حنتعلم غاتو واحد نخليه وحده نتعلمو وحده. اذا وفانيك كي يبردوا نقطعوهم في زوج ونخبوهم في زوج على la fois في علب، ونحطوهم يا اما في الفريزر ولا اللي نستهلكوهم نعرفوا روحنا بلي ما يخسروش نخليوهم غير على برا في الكوزينة. هذه هي خياتي. حوسوا على قلت لكم غاتو يتخدم كيما نقولوا مثلا من نفس العجينة وديري منها عده اشكال، بزاف انواع تاع les sablés، هي عجينه وحده، وحده بالكاكا، وحده vanille، وحده حبه فوق حبه، وحده غير ديري فوقها غير سكر glacé. المهم التزيين هذا كيما نقولوا قادر عجينه وحده وتزينيها شحال من تزيين، راكي خرجتي بشحال من كيما نقولوا نوع في كيما نقولوا نفس الخدمة في زوج انواع ولا ثلاثة تاع كاطوات. هذه يا حبيباتي. ان شاء الله على بالي بلي بزاف ناس مجربين هذه الطريقة وتخرج عليهم. شوفوا، وعاملي نفسك دائما انت في بيتك، حتى وانت ماكيش مراة عامله، عاملي نفسك على هذا الاساس انك عامله، تخدمي كاطوك حطيه بجيه، parce que كاينين اشياء تروحي ديريهم، مثلا ديري هواية، ما على باليش تتلهي مع ولادك تقريهم، تلهي بنفسك، تتلهي بانوثتك، لان كيما نقولوا المطبخ هذا صح يشدنا و en même temps نفرحوا وليداتنا، ما نخلوهمش هكذا كيما نقولوا دائما يشوفوا الطوابل للناس. نحاولوا دائما نفرحوا ولادنا بالحاجة الموجودة ونتصرفوا بذكاء. هذه يا حبيبات قلبي. شوفوا السر تاع البسبوسه اللي تجي فيها الكاكاو. انا علي ما كانش عندي سميد بزاف، normalement ندير لها كاس ونص، درت لها كاس سميد ودرت لها نفس l'appareil مع الاخرى غير بالحرارة، درت لها زوج حبات بيض، كاس زيت، كاس سكر، كاس حليب، ومن بعد درت لها كاس سميد، normalement ندير كاس ونص، وكي ما عنديش ما شاطليش السميد درت غير كاس، ودرت معاه نص فرينه وزوج مغارف كاكاو. كاكاو لازم يكون من الشباب هايل. شوفوا كي خلطت المزيج خليته un bon moment حتى وين طابت لي المسكوتشو تاعي. اسمعوا معايا. شوفوا خياتي، دهنت ال plat وحطيت بالزبده بركة وحطيته فوق الاخر هذا باش نوريكم هكا على المباشر كيفاش راهي قسمه. طابت لي غير المسكوتشو. شوفوا كيفاش صبتها، شفتوا هكا la texture تاعها تعجبني هايلة ما شاء الله. كون صبتها نشفت، parce que قلت لكم باللي كنت دايرة السميد قليل، ما كون كنت دايرت لها العبر تاعها تاع سميد bien، هي ديروا من كاس حتى الكاس وربع برك في هذه ال quantité تاع كاس سكر، كاس زيت وزوج حبات بيض. لازم تجي هكا كيما نقولوا. لو كان صبتها ناشفة على هكذا نزيد نحلها بكاس دافي، نص كاس تاع حليب ولا كاس غير ربع تاع حليب يكون دافي. هذا هو السر تاعها حبيبات قلبي. دوك انا هنايا نديرها هكذا. اكيد ومن بين التحضيرات المسبقة ان نكونوا موجدين الحسيله quantité نحطوها في فريجيدان. هذه كما نقولوا هذا قطايف، هذه صامصه، هذه اي حاجة نحبوا نعسلوها بها نلقاوها في الفريجيدير. انايا كي نكون عندي الحسيله ما نفشلش كامل وما نعجزش على البسبوسه، هكذا في وقفه نديرها ونصيب الحسيله تاعي باردة، تخرج هذه سخونة نروح نعسلها بالاخرى، ندفيها غير شوية، ندفيها برك ماشي زعما تسخن بزاف كنت تتعجن، وتجي هذه البسبوسه يا خياتي روعه، تقول ما كنتش تاكلوا في بسبوسه، تقول راكم تاكلوا في كيكة تاع شوكولا. المهم حبيباتي هذه هي، ان شاء الله تكون فادتكم. انا نحسهم بلي افكار ذكية اللي ربات البيوت، هكذا يخدموا زوج les gâteaux بلا تعب، في تخدمي مرة واحدة وترتاحي ايام، وهكذا قهوة العصر واجدة حاضره ناظره كيما نقولوا، مع وليداتك وانتي فرحانة، ما تعجزيش على هذيك القهوة كي تكون واجدة، وجدت لها الحاجة تاعها اللي باش تاكليها بها، هكذا دائما تكوني مرتاحة. هذه يا حبيبات قلبي، ان شاء الله يكون نال اعجابكم الفيديو وخذيتوا منه بزاف افكار، ولا كنتم ماكمش مطبقين هذه الطريقة غير طبقوها، راهي طريقه ما شاء الله انك تخليك تريحي، تخليك مرتاحة في وقتك، وتقدري تبدعي في اشياء اخرى كي يكون عندك الوقت. هذه يا حبيباتي اللي لحقتوا حتى لهنا، خليوا لي ارائكم بالنسبة لهكذا افكار. انا دائما كي نشعل ال four لازم deux plats ولا تاع les gâteaux، زوج انواع تاع les gâteaux نديرهم مادام الكوشة سخونة. واحيانا بالبزاف انا نخدم في الكاطو راني نخمم في حشايه واش راني درتو، ولا ندير un plat le fait يكمل لي الكاطو ندير معاه نطبع كيما نقول لك سنيوه تاع غراتا، وانا درت حشايه وراني متهنيه من حلوة العصر والايام. لحقنا لاخر الفيديو، ان شاء الله يكون نال اعجابكم. خليوا لي تعليقاتكم ارائكم، وما تنسونيش حبيبات قلبي في ال j'aime. ولو كنتي جديدة اضربي طله في القناة، وإلا كان عجبك المحتوى وعجبتك القصرة معانا وحسيتينا باللي رانا مفيدين ليك، راني مفيدة ليك بأفكاري، شجعيني باشتراك وقولي لي، روحي قولي لي في التعليقات أنني مشتركة جديدة، وروحي تشوفي كيفاش نرحب بأختي وحبيبة قلبي. هذه يا حبيباتي، نخليكم في أمان الله، مع السلامة.